تعجبني شلاضة يا زينك يا زينك مع والناس. ايوا مع الصحن الاساسي. الله يديم النعيم اللهم ديم النعيم، ويوم نلقاك لا تحرمنا من جنتك ورضاك ولحم طير مما يشتهون. يا سلام، اعطيني الخضر مع الجمبري، مع الكلامار، هذاك شنو؟ بوزروب، السلام على البوزروب. هذا المرة اللي فاتت سيد اللي جبت لك، ايوا هذا ما شاء الله تبارك الله. شوف بسم الله، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وارزقنا خيرا منه. أبا بابا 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 يا الذوق، ما في التصوير واش كيكون باين الذوق. وهذا ثلاثة الحاجات كاينين فيها، الدجاج والجمبري وين شيء خرافي. هذا راه كالامار، هذا كالامار، وهذا جمبري، وهذا بوزروك، وهذا خذ الحجل، وهذا حميمصات، وهذه والماس. لا نتاع الدجاج ماشي د الحجل.